اهلا بكم الكل في vlog تاع نهار الجمعه. كي نقول vlog بالنسبة ليا هو c'est un vlog culinaire، mais malgré ça قلت نبدا لكم بالخضوريه دي ب les plantes هذوما الملاح. قاعد نسقي فيهم، نغسل فيهم هنا في ال ménage تاع الصباح. وكانت عندي la plante هذيك à gauche، هي اللي تشوفها تشبه الكرنب، كاش نهار يقلقوني نطيبها لهم. و bien sûr نهار كي نقولوا نهار الجمعة ديما j'insiste فيها عنبر وفيها هكا روايح ملاحة و cuisine الله الله. ونبداو حنديرو مع بعضنا اليوم تليتلي بالبنادق vraiment طايب بالساس. وتفضلوا معايا la cuisine. هادوما المكونات نكتشفوهم مع بعضنا. هنا عندي انا درت كيلو كامله، حطيت له شوية زيت، حطيته يفور tranquille، بديت به هو الاول وخليته يفور. وكما تشوفوا هنا des astuces، ندير ديما papier aluminium في بلاصة القفيله هذيك، يتفور très bien اي حاجه، يعني الحوايج تاع الفار. نروح دركا جبت la cocotte اللي ديما نطيب فيها، هذه صديقتي العزيزة منذ سنوات. حطيت فيها شوية زيت، الفخوده تاعي حطوا عقد افراد العائله، زوز بصلات مرحيين مع زوز سنات تاع توم. ناكد كي نطيب بالدجاج تليتلي نحطوا له سنة ولا زوز توم، وزدت له عود تاع القرفه، الملح، فلفل اكحل، وخليته يتقلى très très bien. ومن بعديك زدت له شوية حمص مرنخ، وداك كي نحطوا الحمص مرنخ ديما نزيدو معاه شوية ما بارد باش الحمص تاعي يطيب لي très bien. ومن بعد مرقت البرمة، امرقوا البرمة تاعكم عادي. وهنا كانت الفوره الاولى، خليت هذاك ال bouillon يغلي وتما ونحيت تليتلي من الفوره الاولى. هنا نجيب نسقيه بشوية bouillon. ناكد لهنا من فضلكم ما ديروش تليتلي بالماء، تسقيوش تليتلي بالماء، سقيوه بال bouillon تاعو تاع اللحم باش يجيكم يهبل ويجيكم بنين. وما تقليوهش. تاني كاينه لقطة تاني يديروها انهم يقليو التليتلي في ال début، هذيك ما من بعد يجيكم ماست ما يتشرب حتى نكهه. سقيتو bien، حطيت له quelques louches هكا تاع bouillon وطرف تاع زبدة في بلاصة ما نحط له الزبدة غير à la fin. انا نقص نحط شوية دركا وشوية à la fin، voilà. وخليته يفور الفوره الثانية، ورحت هنا نوجد في البنادق اللي حنطيشهم يطيبوا مع الدجاج، اللي هما شوية باك تاع viande hachée، يديروا حق حتى 6 بنادق، juste نزينوا بيهم بركه. وحطيت لهم ملح، فلفل اكحل، مغرف تاع زبده. ومع الملح والفلفل الاكحل نحطوا شوية قزبر. من فضلكم ما تحطوش القرفه، القرفه في ال viande hachée ما تجيش خلاص، يولي حلو ال viande hachée تاعكم، يولي فيه الحلاوة ما يجيش مليح. ما تحطوش القرفه خلاص، القرفه نحطوها غير في la sauce. وبالنسبة لل viande hachée زيدوا له شوية هذاك القزبر التابل، coriandre moulu، voilà. شوفوا ديروها برك وقولوا لي وكتبوا لي في les commentaires، voilà. ومن بعد طيشتهم هذوك البنادق، حطيت زوز قرون فلفل حار وزدت له تفحفيحه صغيرة تاع فلفل اكحل، هذيك الاخرى الغلوه الاخرى، خليتهم يطيبوا. la sauce تاعي طابت، c'est bon. هنايا بعد ما كلش طاب نحيتها، la sauce طايبه. وكما شفتوا التليتلي فار الفوره الثانية، بلا ما نحطه في القصعه نحطوه direct في العمارة تاعكم تاع التجمار directement. هنا راح نصفي ال bouillon تاعي، نحيت الدجاج، البنادق، الفلفل الحار، العود تاع القرفه، c'est tout. ما نصفيهش انا من هذيك من التفتف تاعو، من البصل ومن non، juste نحي منه اللحم هذاك ونكون حطيت مقلة à côté. هنا شوفوا واش راح نديرو، راح نجمرو تليتلي و même temps نحمرو الدجاج تاعنا والبنادق تاعنا، نخدمو كلش même temps، comme ça الماكلة تبقى لي سخونه. وكي نحطو on sert tout، يعني le tout ensemble. donc هنا حطيت، بديت هنا نجمر في تليتلي وحطيت à côté قلنا مقلة فيها زبدة وزيت، ناكد morceau مليح تاع زبدة وشوية خلاص تاع زيت باش ما تتحرقش هذيك الزبده. كي تحمروا فيها حطوا الدجاج تاعكم، حطوه bien sûr جهة الفخوذ هذيك باينة اللي تجي محمرة، والبنادق juste خليهم ياخذوا لون شوية برك ويجيونا يهبلوا، يجيونا ملاح. و même temps اني قاعد نجمر في التليتلي كيما شفتوا، قاعد صبيت فيه ال bouillon تاعو ونخليه ونحركه ساعة ساعة bien sûr كيما قاعدين تشوفوا. راني خليت ما نحطش ال bouillon كامل على الضربة الاولى، نحط برك une belle quantité، من بعديك المرة الثانية نزيدو. وهنا كيما شفتوا حمرتها من البنادق juste هكا جاه، ما نخليهمش يطولوا ياسر، juste يديو لون بركة ويديو le goût ونحيوهم، c'est tout، باش يبقاو لنا tendres à l'intérieur. و الفخوده تاعي c'est bon تاني تحمروا، شوفوا هذيك كعبه حمص طاحت، c'est pas grave. وهنايا كما شفتوا وديما نغطي، ديما نغطي العمارة تاعكم toujours. وهنا كما شفتوا نحركوا de temps en temps. شوفوا الله يبارك الكعبة تتليتلي كيف ما كبرت، ما كانش كبير mais ça veut dire بلي طيب. وشوفوا كيف ما كل كعبه وحدها. هنا نكملوا الكمية هذه الاخرى، c'est bon، ويكون طاب وانتم عينكم ميزانكم bien sûr. وهنا نزيد له مع التجميره الاخرى خلاص، نحط له طريف تاع زبدة. Déjà هو حطيت له يعني فيه déjà مفاير بالزبده déjà، donc ما نحطوش طرف كبير، نحطو طرف برك. شوفوا الله يبارك يجيكم ما شاء الله يجيكم. وديما ما نخليهوش حتى ينشف خلاص في التجميره، parce que هو يزيد يشرب من بعد. كيما شفتوا ديك كي نعتلكم تما راني طفيت عليه، c'est bon. وهنا نحطوه في l'assiette ونبدا je dresse l'assiette، نحط الحمص في النص. شوف الله يبارك، انا نموت على ديك التفتوفه، ديك الفلفله كحلة ديك، ونحطو الفخوضه، نديرو لهم هذاك الالومنيوم زعما surtout كي يجيك معبد هكا هكا تبان l'assiette تاعكم تجي style بالالومنيوم. ونحطو البنادق تاعنا. Bon، زينوا l'assiette كيما تحبوا. Voilà، انا جاتني comme ça، حطيت كيما هكا، كل مرة كيف ما ندير، mais حطيت شغل بالثلاثه. ومن بعديك جبت هنايا تاني هديه في خاطركم يا جماعه. شوفوا كي ما جيتش حنصور الفيديو، حطوا في بالكم اني كنت قادرة خلاه ما نديرش la viande hachée، راني درت به طاجين ولا لقطة ولا والعظام نحط يا العظام يا فهمتوا، parce que صورته لكم، حبيت نقدمه لكم باجمل حله، وحبيت نقدمه لكم هذيك تعرفوها l'assiette irrésistible، مش le parfum، الماكلة نهضر. و voilà، كان هذا هو تليتلي بالبنات. شوفوا حطيت القرون الفلفل الحار، هذوك تعبوني، مرة ندورهم مرة بديك حطيتهم comme ça. الحق نكرههم انا ديك تاع voilà، نحب كيما هكا، نحب اخويا كيما بكري، القرن يجي هكا منشور في النص. و voilà، شوفوا الله يبارك كيف ما جا يهبل ما شاء الله. جربوها بالطريقة دي، شوفوا البنادق تاعكم يجيوكم بنان، ودوك شوية parce que القزبر مليح ياسر في ال viande hachée. الدجاج شوفوا كيف ما tendre من الداخل، محمر شوية من الفوق هكا بالزبده والريحه والبنه. ان شاء الله ما تاكلوا بالصحة ان شاء الله. نتمنى من كل قلبي انكم تجربوا la recette تاعي هديه تتليتي بالبنادق. وهنا bien sûr لمينا الكوزينه، un peu de repos، bien sûr العبد يدير واجباته. ودرت شوية تاع هذا gâteau citron، gâteau citron ساهل خلاه، لكنكم مهتمين ان شاء الله نبارطاجيها معاكم مرة واحدة اخرى. درت gâteau citron، شوفوا طعمته غير citron، هو بعد معمر بال zeste وساهل خلاه يتعمل هكا في même pas 15 minutes. ومن بعديك نزيد نسقيوه نحطوه في jus citron ونمرغدوه في sucre glace. وانا نحبو كيما كا glacé بالطريقة هذه القديمة خلاه، ما نحبش هذيك la couche الكبيرة deux fois، مرة واحدة برك ممسوح بركة ويجي يدوب في الفم. والجاتو هذا يا جماعة وشوية خطير وسحار، تقدروا تقعدوا تاكلوا 20 كعبه وتزيدوا 20 كيلو بلا ما تفيقوا. Donc voilà، لازم كي ديروه لازم vraiment تاكلوا كعبه الاولى اسيدي، الكعبة الثانية معاها كيما voilà و voilà، ومن بعد كتنوضوا. وبصحتكم والسلام عليكم.